بداية للفيديو، لا تنسون تشتركون بقناة شباب الديوانية فلوق. القناة ينزل فيها كواليس الفيديوهات واسئلة واجوبة وفلوقات، فروحوا اشتركوا. اقول لك حسون، امتى تروحون سفرة؟ والله ما ادري، لسه ما قالوا لي، هو بيد الازمه. يلا قم قم، حبيبتي خابرتني، قم قم. هلا يا روح روحي، هلا يا عمري، هلا يا قلبي. طاح طاح صاحبتك يا غبي. يا عمري انت. هلا حياتي، شو اخبارك؟ خير حبيبي. دومك بخير يا روح روحي. تسلم لي يا عمري. يا روح روحي انت. ايش قد احبك؟ اي ايش قد يا روح روحي. قد الزبالة. يا الوصف. يا روح روحي انت. حبيبي بدي اطلب منك طلب. اي قولي يا روح روحي. اريد تليفون، النت راح يخلص. يا روح روحي، التليفون ايش عليه بالنت؟ حبيبي هسه تشتري لي لو لا؟ صديق كذي، بس ايش وقت تردينه يا روح روحي انت؟ اليوم حبيبي. يلا حبيبتي bye، اشتري التليفون وارجع لك. bye حياتي. الو يا روح روحي. حبيبي. اشتريت لك موبايل يخبط. يا عمري تسلم لي. يا روح روحي. يلا حبيبي جيب الاهلي وعوفين بالباب. okay حياتي، يلا bye. ما هذا بحق ساجدة عبيد. الو حياتي. هلا. اشتريت لك التليفون اللي قلت لي عليه. بعد وقت. يلا حبيبي ظروف وما قدرت اشتري، يلا تجي تاخذه؟ ايه فوقاها النوب انا اجيك، تعالي انت جيبي. ماشي حبيبي، يلا وين القاك؟ ايه مترجم من الباب مال بيتنا. يلا bye. ها وين الموبايل؟ يلا روح بسرعة، يلا يلا روح بسرعة. شنو هو؟ لا شفت يلا. يا عمي استجابة الموبايل، خلينا نشوف نوعيته شنو هي. والله حلو زين. لا يما هاي five بديتك يا عمري. شنو هاي؟ على الخير على الخير. ايش اقول لك حبيبتي، جابت لي موبايلي يخبل. حبيبتك؟ اي والله. هذا باسم التليفون، باسمه انا جايبه لحبيبتي. شنو باسمك؟ هاي مسجل باسمي. حبيبي باسمك وباسمك، حبيبتي جابت موبايل وخلاص. وانا جبت لحبيبتي موبايل هو هذا نفسه. شنو موبايل؟ حبيبي حبيبي هذا الموبايل مال كان اشتريته لحبيبتي. شو جاب حبيبتي؟ يمكن نفسها. المهم على العموم ايه ذن فلوسك ما خسران شيء انا. شنو؟ يا فلوسك حبيبي. شنو فلوسي؟ خذتن منك. بسيطة، انا عمك الا ادق بيك دقة ناقصة. وين دق؟ روح باكر. شرفك شرفك، دوسي على الدقمة، دوس على الدقمة، خسران هسه لا هي بفلوس ولا هي بصخام. اجعصها شبيك.